والمقياس الاشعاعي الجزء التاسع فقاعات اليورانيوم اللي تؤكد صغر عمر الأرض بالمقياس الاشعاعي. الناس اللي مش متابعة معانا الموضوع، وانا عارف ان انا اثقلت عليكم كتير في الموضوعات دي، معلش تحملوني، لكن صدقوني ده النقاش الحالي الداير لان الالحاد بيزيد. اتكلمنا على الالحاد والتطور وابتدينا مع بعض ندرسه من دلوقتي تقريبا 8 شهور. ليه؟ لانه ابتدى ينتشر وابتدى ينتشر وبكثرة. الغرب ابتدى ينتشر فيه من زمان، لكن الشرق ابتدى ينتشر فيه وبكثرة لهذه الايام. ومحدش يقول لا ده التطور انتهى لا، ما انتهاش، بل بالعكس ده بيدافعوا عنها وبيزدادوا استماتة في الدفاع عنها وبيخدعوا ناس كل يوم أكتر وأكتر وبيقنعوهم إن هي صحيحة. كويس؟ لكن ليه ربطت الإلحاد والتطور مع بعض؟ لأن هم في الحقيقة حاجة واحدة. نظرية التطور كنظرية علمية هي فاشلة. ليه؟ لأنها لا تخضع للمقاييس العلمية. المقاييس العلمية اللي هي تشترط الأشياء الآتية: حاجة تلاحظ، observable، تختبر، testable، تتكرر، repeatable، تحسب، predictable. التطور لا يخضع لهذه الشروط الفرضية في الدقيقة. فكانت هتنتهي دولة دفاع الملحدين المستميت عنها، وكل شوية بيحاولوا يضيفوا حاجات عليها زيادة وزيادة لغاية ما بقت بالونة ضخمة جدا رغم ان هي مبنية على خدع. أيضا الإلحاد طول عمره عقيدة فاشلة، ويوصف من ينادي بالإلحاد إن هو غبي. ليه؟ لأن السؤال اللي على طول بيتوجه له لما يقول مفيش إله خالق، طب الخلائق دي موجودة إزاي؟ الكائنات الحية دي موجودة إزاي؟ ما بيلاقيش إجابة. فمعروف إن الإلحاد ده فكر خاطئ نادى بيه بعض الفلاسفة على عبر الزمان، ولكن دائما كان صوتهم بيترد عليه بكل سهولة. لما طلعت نظرية التطور تمسك بها الملحدين، لأن أخيرا طلعت حاجة تسندهم في فكرة عدم وجود إله خالق. ليه؟ إن كل حاجة احتمت بالصدفة. فبدأت القصة من قرن ونص مضى تقريبا، وبدأت الموضوع بالخدعة والحرب دي كلها. البعض بيكرهوا الكتاب المقدس، عايزين يتخلصوا من سلطانه، زي هوكن وتشارلز لايال اللي ادعوا ان الأرض قديمة. بعضهم ما قدمش أدلة، والبعض ابتدى يقدم أدلة كذب، أدلة تدليسية اتخدع الناس بيها، بعض الناس بيها. جه بعدهم واحد اتأثر بكلام تشارلز لايال اللي هو تشارلز داروين، اللي اتبع موضوع فرضية التطور اللي ما كانش عليها دليل. تمسكوا بيها الملحدين وابتدوا ينشروها لغاية دلوقتي بأي شكل، لكن التطور عايز وقت. فأهم حاجة يثبتوا إن الأرض ليست قصيرة العمر زي ما قال الكتاب المقدس بوضوح. عايزين يثبتوا بأي شكل إن الأرض طويلة. يحاولوا بأدلة مختلفة ومقاييس علمية مختلفة دايما تثبت عكس كلامهم، لغاية ما اخترعوا المقياس الاشعاعي اللي ظبطوه على موضوع الأعمار القديمة اللي عايزينها عن طريق عمر النصف اللي شرحته بالتفصيل قبل كده. لكن اتكلمت على أخطاء المقياس الاشعاعي الكتيرة جدا، والأسبوع اللي فات قعدت ساعتين تقريبا أدي لحضراتكم وباختصار شديد أدلة أمثلة تؤكد خطأ المقياس الاشعاعي بحاجات عارفين عمرها بدقة. المقياس الاشعاعي دايما يديها مئات الألوف من الأضعاف العمر. الحاجة اللي عمرها 1000 المقياس الاشعاعي بيدينا 100 مليون، وأحيانا بيدينا أكتر من مليار سنة. لكن نيجي للناحية العكسية دلوقتي اللي هنتكلم فيها الآن. طيب كل اللي قدمته لغاية دلوقتي يشهد إن مفيش العمر الكافي للتطور، والمقياس الاشعاعي ده خطأ. لكن هل المقياس الاشعاعي نفسه يشهد ان الكلام اللي قاله الكتاب المقدس ويشهد على قصر عمر الأرض؟ كان ايه المشكلة في المقياس الاشعاعي؟ نقطة البداية، ما كناش موجودين من 4.4 مليار سنة عشان نشوف فعلا كان تركيز اليورانيوم فعلا 100% وبقي 50% بعد 4 مليار سنة. ما كناش موجودين، محدش معاه عينة بدأ يجمعها ويحطها في نظام مغلق من هذا الزمان. طب هل يا ترى نقدر نبتدي بعينة عارفين عمرها من بداية لحظة الصفر بتاعتها؟ نقدر نقيس حاجات موجود فيها اليورانيوم، وهي مفاجأة ان هي وجدت طريقة نستطيع ان نقيس بها كمية اليورانيوم من البداية. حاليا ما ينفعش ناخد اليورانيوم نحطه في المعمل ونقيسه بعد 2 3، لان مش هنعرف، لان نصف العمر بتاعه طويل ما نعرفش قد ايه.
ولو نقص ذرتين 3 بمعدل غير ثابت مش هعرف اطلع ليه معدل. لكن المفاجأة ان وجدت طريقة نستطيع ان نقيس بها كمية اليورانيوم في البداية وكمية العناصر الابنة ومعدل التحلل في الزمن. المفاجأة دي تسمى بما يعرف بفقاعات اليورانيوم. ايه فقاعات اليورانيوم في الخشب دي؟ ندرسها مع بعض باختصار شديد، ومعلش انا عارف الموضوع في البداية هيكون للبعض حاجة سوفسطائية او حاجة علمية معقدة زيادة، لكن في النهاية هنكتشف اهميتها الرهيبة قد ايه، وخاصة مع الجزء الثاني مش الجزء ده. في حاجة اسمها يورانيوم هيلوز، فقاعات اليورانيوم. الامر ده بدأ اكتشافه من سنة 1977 بواسطة الدكتور روبرت جنتري. الراجل ده مهم قوي، وده هيبقى قصتنا النهارده هو وزمايله اللي معاه اللي اشتغلوا في هذا الموضوع، اللي هو باحث في اوك ريدج ناشونال لاب، وملخص الكلام بتاعه او ابحاثه اللي قدمها واللي اتنشرت في مجلات كتيره هو بيقول الاتي: اكتشافات هالات جينية حول المواقع الغنية باليورانيوم اللي بها نسبة يورانيوم مرتفعة، اللي هو يورانيوم 238 لرصاص 206، تشير إلى دخول اليورانيوم حدث في الآونة الأخيرة أحدث بكثير مما كان مفترض سابقا. الكلام ده اتنشر في مجلات كتيرة، منها مجلة الساينس سنة 1976 15 أكتوبر، وآدي رقم الصفحات للي يحب يرجع لهذا الأمر. يعني هو بيقول اكتشفنا حاجات معينة اسمها فقاعات اليورانيوم دي وضحت لنا قصر عمر الأرض. ليه قال الكلام ده؟ وليه العلماء اللي معاه قالوا الكلام ده؟ وهسف اللي عايز اللينك علشان يتابع الموضوع. معلش أخطأت سامحوني، لحظة واحدة أديكم اللينك أهو لليوتيوب. وكالعادة بنبه دايما بيبقى اليوتيوب فرق ما بينه وما بين اللي بتكلم فيه بضعة ثواني، فأعتذر عن هذا الأمر. ناخد الموضوع بشوية من التفصيل وتحملوني قليلا. دكتور روبرت جنتري ومجموعة العلماء اللي كانوا موجودين معاه، ادي بعض من اسمائهم قدام حضراتكم، اكتشفوا ما يسمى بهالة العناصر المشعة، الراديو هيلوز، في الخشب المتفحم في مناطق مختلفة، وبحثوها في أكثر من منطقة، ولكن بداية الدراسات كانت في منطقة في كولورادو اللي بتسمى سطح كولورادو بلاتو، اللي هو موجود ما بين عدة ولايات، يوتا وكولورادو واريزونا ونيو مكسيكو وغيرها. حللوا العينات اللي بياخدوها من الأخشاب المتفحمة دي بالتلسكوبات الدقيقة والحديثة، عينات من الخشب المتفحم، وصوروا أشكال تحلل العناصر المشعة وبخاصة اليورانيوم 238. ايه القصة؟ كان هدف الدراسة أصلا ما كانش هدفها لإثبات لا أعمار ولا حاجة زي كده، لكن كان هدفها تحديد الزمن اللي بيستغرقه الخشب علشان يتحول لفحم في زمن قد إيه في العصور الجيولوجية المختلفة. يعني الدراسة ما كانتش غرضها إثبات إنه الخلق ولا قصر العمر الأرض ولا الكلام ده، الدراسة كان ليها هدف مختلف تماما. بعض المناطق درسوا فيها المناجم اللي عمرها يعني 1000 قدم وأكثر، زي المنجم الموجود في يوتا، ودرسوا الجذوع الخشب المتفحمة زي الجزء اللي قدام حضراتكم ده وغيره، وركزوا على قطع الخشب اللي موجودة بجوار مناجم يورانيوم، يعني منجم فحم قريب منه منجم يورانيوم زي مساو في يوتا. المفروض ان عمرها كام حسب اعمار فرضية التطور في اعمار الطبقات المزعومة 140 مليون سنة. احنا بالنسبة لنا عارفين ان هي من زمن الطوفان، يعني من اقل من 4500 سنة، لكن هم حسب فرضية التطور عمرها 140 مليون سنة. بدأوا ياخدوا العينات من الفحم ده وياخدوا منها تي سيكشن، يعني قطاع عرضي منها، ويبصوا تحت الميكروسكوب، ولما يشوفوها تحت الميكروسكوب بيشوفوا الاشكال اللي حضراتكم شايفينها دي، الاشكال المدورة دي او البيضاوية دي. ايه الاشكال دي؟ البعض يمكن سمع عنها قبل كده اللي بيدرس في الموضوع ده، والبعض بالنسبة له دي حاجة جديدة. الاشكال دي بتظهر من المواد المشعة اللي هو زي اليورانيوم 238، بتطلع جسيمات الفا. جسيمات الفا كل خطوة تحلل ليها طاقة مختلفة، الكتريك مايكرو فولت، الكترون فولت، فبتدي شكل مختلف.
فبيبقى ليها ألوان مختلفة وبتبان بما هو يعني حتى تحت الميكروسكوب الإلكتروني بتبان أدق من كده بكتير. بعضها دائري وبعضها بيضاوي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، لكن معظم العينات اللي شافوها في الفحم كانت بيضاوية الشكل. هنفهم ليه قصة البيضاوية وإيه الكارثة إن هي شكلها بيضاوي وليس كروي، لأن المفروض يكون شكلها كروي. المهم دي وضحت لنا حاجة مهمة، إن هي وضحت خطأ المقياس الاشعاعي اللي بيدي دايما ملايين السنين وبلايين السنين بحاجة متقاسة وليست فرضية. الخشب ده دخله اليورانيوم ازاي؟ اتقلع من مكانه، وقت دفنه غرق في مية، المية دي مشبعة بيورانيوم، فدخلت المية جوه الخشب في مسام الخشب، ودفن الخشب ده، ومن ساعتها بدأ اليورانيوم يتحلل. خدوا عينات من الحقب المختلفة المفروض حسب نظرية التطور لها أعمار محددة، الترياسيك والجوراسيك والكريتيشيوس اللي هو الزمن الفحمي اللي هو من 150 مليون سنة، والإيوسين. طبعا المفروض ألاقي دليل مهم على الفروقات الزمنية ما بين الحقب دي وبعضها. الترياسيك اللي هو الفترة الزمنية من 250 ل 200 مليون سنة زي ما هو بيدعوا، وكانت فيها الديناصورات القديمة، الزحفات العملاقة. الجوراسيك اللي هو من 200 مليون سنة ل 145 مليون سنة، وده اللي سادت فيه الديناصورات على الأرض المفترض حسب كلامهم. الكريتيشيوس اللي هو الزمن الفحمي اللي هو من 145 مليون سنة ل 66 مليون سنة، وهو ده الزمن اللي بيفترضوا فيه تكون أكتر فترة فحم اللي لسه حاليا بنستخدمه كمصدر للطاقة. والإيوسين اللي هو من الطبقات الحديثة من 56 مليون سنة ل 34 مليون سنة. يعني المفترض ما بين أقدم عينة خدوها لأحدث عينة خدوها فوق ال 200 مليون سنة. افتكروا الرقم ده كويس قوي. لغاية دلوقتي لسه بنتكلم في القشور، ما دخلناش في العمق. المية دي اللي بيبقى فيها يورانيوم مشبع بسبب مناجم اليورانيوم اللي جنبه، لما بيتقلع الخشب وبيقع في المنطقة دي فيها المية، بيدخل فيه المية وبتسيب ترسيبات اليورانيوم بهذا الشكل، فبيحصل له انفلتريشن، بيدخل جوه الخشب ويسيب بقع فيها اليورانيوم بهذا المنظر. كويس؟ بس الخشب لازم يكون اتغمر في ميه. اليورانيوم لأنه مادة مشعة بتسبب تلف في الخشب، بتعمل الكورة المحيطة بسبب تحلل اليورانيوم لبلونيوم لغاية ما يوصل لرصاص 206 بانبعاث جسيمات ألفا. فجسيمات ألفا تنبعث تعمل الشكل المميز اللي بنشوفوه تحت الميكروسكوب حاليا. لكن كل انبعاث في فترة تحلل لدائرة محددة بتعتمد على المايكرو إلكترون فولت بتاع جسيم ألفا. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مرحلة تحلل اليورانيوم لرصاص اليورانيوم 238 لرصاص 206 بيعدي في 14 خطوة بيطلع فيهم 8 جسيم ألفا. 8 جسيم ألفا كل واحد فيهم طاقته مختلفة، ودي حاجات من الحاجات الأساسية اللي بيدرسوها في بيدرسوا النظائر المشعة والكيمياء اللي هي الكيمياء الإلكترونية والحاجات اللي زي كده، أو الراديو أكتيف كيمستري والحاجات اللي زي دي. فكل دايرة هي طبعا بتبقى كورة، دي بس متاخد مقطع في كورة. كل كورة أو فقاعة بيبقى نتيجة تحلل عنصر من العناصر. لو تفتكروا ده كنا اتكلمنا فيه مع بعض، فاليورانيوم 238 لما بيتحول لثوريوم 234 بيطلع جسيم ألفا، لكن الثوريوم بعد كده بيطلع جسيم بيتا وهكذا، لكن يوصل ليورانيوم 234 يطلع جسيم ألفا 2، والثوريوم 230 يطلع جسيم ألفا 3، اللي بعد كده يتحول إلى راديوم. الراديوم بيطلع جسيم ألفا ويتحول إلى رادون. الرادون يطلع جسيم ألفا ويتحول إلى بلونيوم 218. ركزوا عليه ده مهم. بلونيوم 213 يطلع جسيم ألفا ويتحول لبلونيوم 214. بلونيوم 214 في عدة خطوات يوصل إلى
اسف ده اللي هو الليد 214 في عدة خطوات يوصل للبلونيوم 214. البلونيوم 214 يطلع جسيم ألفا ويتحول إلى رصاص 210 اللي في الآخر يوصل لبلونيوم 210 يتحول لرصاص 206. بدون التعقيدات دي كلها، المهم الدوائر اللي شفتوها حضراتكم في الصورة اللي فاتت دي واللي شورتها لكم في المقطع اللي كان موجود في الخشب، بدون التفاصيل الكتيرة اللي ما تهتموش بالأرقام دي، أنا بس بشرحها لحد عايز يوصل لأصل المعلومة علشان البعض ما يقولش أنتوا مش فاهمين أنتوا بتتكلموا عن إيه. لا، الموضوع ده درس كويس قوي، فمحدش يطلع ويقول أنت بتتكلم فيما لا تفهم، مع كل احترام. كل جسيم ألفا بيطلع بطاقة مختلفة، ولكن طاقة جسيم ألفا اللي بيطلع من يورانيوم 238 اللي هو جاست 4 مايكرو إلكترون فولت، ده بيدي الحلقة الداخلية دي بس، ده بتاع اليورانيوم 238. لكن مثلا بتاع آخر خطوة اللي هو البولونيوم 214 ده طاقة جسيم ألفا بتاعته مرتفعة جدا، 7.7 أو 7.69، وعشان كده بيدي الحلقة الكبيرة دي. المهم كل حلقة ليها علاقة بجسيم ألفا من عنصر محدد، ودي مدروسة ودي حاجات ما بنختلفش عليها في موضوع حلقات اليورانيوم أو فقاعات اليورانيوم هي دي حاجة معروفة عند الناس اللي دارسين الموضوع ده، ما لهاش خلاف فيها. المهم ال8 حلقات بتمثل 8 انطلاقات لأجسام ألفا. اليورانيوم 238 المفروض ان هو اتحلل الى ثوريوم 234 في زمن قدره 4.5 مليار سنة. اليورانيوم 234 اتحلل في عمر نصف 240 ألف سنة. الثوريوم 230 المفروض ان هو اتحلل في بعمر نص 77 ألف سنة. كل دول مفترضين، محدش كان موجود عشان يقيسهم. الراديوم 226 المفروض يتحلل في 1600 سنة. الراديوم 222 ده متقاس لأنه بيتحلل بعمر نص 3.8 يوم. البولونيوم 218 متقاس بيتحلل بعمر نص 3 دقايق. البولونيوم 214 متقاس بيتحلل بعمر نص 1.6 في 10 أس ناقص 4 ثانية، يعني جزء من 10,000 من الثانية. البولونيوم 210 متقاس لأنه بيتحلل بعمر نص 138 يوم. كل اللي أنا قلته مش مهم ما تحفظوهوش، لكن المهم تعرفوا إن الحاجات دي مدروسة بالتفصيل. لكن ده وضح لنا حاجة، البداية ما كانتش يورانيوم صافي. ليه؟ كان مختلط بالبولونيوم، لأن البولونيوم ده هو اللي انضغط. لكن نعدي برضه النقطة دي للي مش عايز يركز في الموضوع. نبتدي ندخل في الأدلة المهمة. يدخل العنصر المشع زي اليورانيوم، يبتدي يتحلل بجسيم ألفا. جسيم ألفا يفضل يعمل الألوان الغريبة دي جوه الخشب ويعمل الفقاعة دي اللي تبقى 8 فقاعات جوه بعض. كويس؟ ولغاية ما يوصل لرصاص. اللي عايز موقع اليوتيوب مرة تانية، ومعلش أنا عارف إن في ناس مش مستحملة الموضوعات بالتعقيد ده كله، بس معلش صدقوني، واللي ما تتعرضلوش بوعدكم قريب هتتعرضوا له، لأن لو ولادكم ما كانوش سمعوا عنه هيسمعوا عنه قريبا، لأن الموضوع ده بينتشر وبضخامة. المهم عرفنا يورانيوم بيدخل في الخشب في فترات زمنية مختلفة. الخشب ده اللي اتفحم، الخشب ده بيعمل الفقاعات بالمنظر ده. الفقاعات دي مدروسة بالظبط ومعروف كل واحدة نتيجتها ازاي والكلام ده كله، لكن الفرق الحاجة الوحيدة مفترض العمر بتاعها. الخشب ده بيتعرض لضغط عالي. ليه؟ لأن بتترسب عليه طبقات فوقيه وبسرعة في زمن أسابيع، فبيتضغط. دليل ان هو الضغط انا بلاقي الفقاعات مش كروية، بلاقيها بيضاوية. مرة تانية الحتة دي، الخشب اللي اتفحم
بأعماقه المختلفة وأحيانا يوصل لمئات الأقدام من العمق، ده مضغوط. يعني إيه مضغوط؟ يعني أول ما ترسب في مية، موجة مية جت قلعت الخشب ده، اترسب فيه طبقة رسوبية دفنته وضغطته. طب إيه أهمية الحاجة الفلانية؟ إيه الحاجة دي لغاية دلوقتي؟ الخشب اللي تفحم تعرض لضغط. هل في ظرف حاليا على حياتنا على الأرض يخلي الخشب يتضغط ويتفحم؟ الإجابة لا. علشان كده مفيش فحم بيتكون حديثا، لأن مفيش موجات مية عملاقة تقلع الخشب وتدفنه بموجة رسوبية ضخمة وتضغطه. دليل إن هو اتضغط، وريت لحضراتكم تحت الميكروسكوب صور الهيلوز، الفقاعات بيضاوية الشكل. كويس؟ معلش للي مش تابع الموضوع قوي، بس تحاولوا تركزوا معايا اكتر. اول حاجة لاحظتها ان الفقاعات بيضاوية، يعني خشب الضغط، يعني محتاج مية تقلعه وتدفنه وترسب عليه طبقة، والطبقة اللي اترسبت عليه بسرعة. الله، مش الفورماتيريان بيقولوا لنا او بتوع مؤيد تطور الحاضر مفتاح الماضي بيقولوا لنا الترسيب كان بطيء في ملايين السنين؟ لا، الترسيب ما كانش في ملايين السنين، ده الترسيب كان في أسابيع، والضغط بسرعة في أسابيع. اليورانيوم لما الضغط كان لسه نشط وبيخرج إشعاعات وجسيمات ألفا. اللي بيحاول يشتت يا جماعة ما تلتفتلوش، جاست استاذتي الأحباء الأجمل لو تديله بالدوت وتسيبوه. اللي عايز يسأل يرفع إيده ويسأل ويقول اللي هو عايزه، لكن محاولات التشتيت في النص هي مش مستحملة أصلا. الموضوع معقد لوحده. فاليورانيوم لما كان نشط ودخل جوه الخشب عمل الفقاعات دي وكان بيتضغط، واتضغطت قبل ما تتحول لفحم. طب دليل ان الخشب اتضغط قبل ما يتحول لفحم، لان الخشب الطري اي حد يقدر دلوقتي يمسكه ويقدر بكماشة او ببعض الادوات يضغط معاه. الفحم ما يتضغطش. لو مسكت قطعة فحم بنفس الاداة تحاول تضغط بيها، الفحم يتفتت. اعتقد متفقين معايا في الموضوع ده. فالخشب يتضغط، الفحم ما يتضغطش، الفحم يتفتت. انا عشان كده لما بلاقي الخشب المتفحم ده في فقاعات الهيلو، بعرف ان فقاعات الهيلو دي بدأت تتكون وبسرعة قبل الخشب ما يكتمل الضغط بتاعه. مرة تانية الخشب اتضغط بسرعة، والنشاط الاشعاعي كان سريع، ما خدش مئات الملايين من السنين، ده تم في أسابيع. تاني مشكلة لموضوع المقياس الاشعاعي ده، أنا كده الخشب اتضغط والنشاط الاشعاعي كان شغال، وأثناء الضغط السريع النشاط الاشعاعي كان مستمر بسرعة. دي نقطة تانية نخلي بالنا منها. عندما دخل اليورانيوم للخشب وابتدى يتحلل حسب ادعائهم بمعدل ثابت لعناصر وسيطة لعناصر ابنة، المفروض ألاقي إن الترياسك معدل التحلل فيه لليورانيوم أطول من اللي في الجوراسيك ب 100 مليون سنة أو 50 مليون سنة، أو لأن دي من 250 ل 200 مليون ودي من 200 ل 150 مليون، فالمفروض ألاقيها على الأقل ب 50 مليون ل 100 مليون أكتر. ده لوجيك. الترياسيك الجوراسيك أقدم من الكريتيشيوس برضه من 50 ل 100 مليون. يعني تحلل اليورانيوم اللي في الجوراسيك ألاقيه أقدم وإداني تحلل أعلى من الخشب المتفحم اللي موجود في الكريتيشيوس ب 50 مليون أو أكتر. الكريتيشيوس أقدم من الإيوسين ب 100 مليون. يبقى برضه ألاقي الخشب المتفحم في الكريتيشيوس
في أيضا أدلة على التفحم هو أقدم من الإيوسين ب 100 مليون. اتقاس كمية اليورانيوم وكمية الرصاص والعناصر الوسيطة في العينات الأزمنة المختلفة، والكارثة الثانية كانوا نفس التركيز. أوبا، يعني مش كلهم اتدفنوا في أزمنة مختلفة كل واحدة والتانية فرق بينها ما بين 50 ل 100 مليون. دول اتدفنوا في زمن واحد الفرق بينه بالكتير أسابيع. لا يوجد الزمن الفاصل ما بين الترياسك ال 250 مليون والإيوسين اللي هو أقل من 50 مليون. لا يوجد. دي تركيزها يساوي دي، تركيزها يساوي دي، تركيزها يساوي دي. كارثة. المشكلة اللي اتضحت لهم بهذا المقياس إن العينات المتاخدة من الطبقات المختلفة، الخشب المتفحم في الطبقات المختلفة متساوية، مفيش فرق بينهم. هل ده ينفع بالترسيب البطيء والأعمار القديمة المزعومة؟ ما ينفعش. هل ليه تفسير تاني في نظرية تانية علمية موجودة بتنادي بأعمار تانية مختلفة؟ هي نظرية الكارثة الأرضية اللي هي مبنية على الطوفان اللي حصل، واتكلمنا على أدلته الكتيرة. ده فعلا يفسر مية قلعت الخشب الأشجار، دفنته بسرعة بأمواج رسوبية بطبقات رسوبية، وضغطته بسبب تقل المية الشديد جدا، وكان بيحصل تحلل سريع بسبب الضغط وغيره من العوامل، فتحولت الفقاعات لمنظر بيضاوي بدل كروي. ونلاقي لما نحلل أعمارهم ونسبهم نلاقيها نسب واحدة وليست مختلفة. واضح؟ العينات دي اللي أخدوها من طبقة الترياسك ال 250 مليون، والجراسك ال 150 أو 200 مليون، والإيوسين ال 35 مليون، لا يوجد بينهم فرق. إذا يعني 200 مليون سنة المزعومة اللي المفروض من أهم المراحل اللي حصلت فيها تطور، دي التطور بتاع الزواحف، أصبحت ديناصورات، والديناصورات سادت وانقرضت، وبعد كده بدأت الثدييات اللي جه منها الإنسان. دي ليست لها وجود في الزمن، دي ملهاش وجود، دي بدعة، دي مزعومة لكن ليست حقيقة. العلم الحقيقي لا يشهد لها. بناء عليه رحلة تطور ملهاش وجود. 200 مليون سنة المفترضين من الزواحف لغاية الثدييات مرورا بكل المراحل المهمة للديناصورات ملهاش وجود. بل الكارثة ان هم كمان قارنوها بأخشاب اتدفنت أقل من 5000 سنة. عارفين ازاي ان هي أقل من 5000 سنة؟ بيلاقوا فيها آثار الإنسان، ودي هنرجع لها بتفصيل. الموضوع ده الخشب بتاع الفحم وغيره واللي موجود في زمن المفروض طرد ان هي زمن الديناصورات، وبلاقي فيه اثار حاجات من صنع يد الانسان. لما قارنوا العينات دي بالخشاب اللي المفروض زمانها من 5000 سنه الانسان الحضاري صنعها، لقينا برضه نفس النسب. قرروا يسيب المنطقه دي ويجربوا في منطقه تانيه، منطقه شتانوجا، ادت نفس النتائج. منطقة ثالثة نفس النتائج. فنشر دكتور روبرت جنتري ابحاثه هو وزملائه في 15 اكتوبر 1976 في مجلة ساينس وغيرها من المجلات العلمية، وقال: النتائج المختلفة المتوقعة لمقياس اليورانيوم الرصاص تؤكد أن دخول اليورانيوم وتفحل الخشب حدث منذ بضعة آلاف من السنين فقط بالمقياس الاشعاعي. يعني المقياس الاشعاعي بمعرفة بدايته في الحقيقة ومعدل تحلله اتضح لي أن الطبقات دي قصيرة العمر، وكلهم مع بعض وخاصة اليورانيوم والرصاص يشهد لبضعة آلاف من السنين بمقياس بدايته معروفة، بمقياس علمي واضح مختبر متكرر محسوب، نموذج معروف بدايته وليس فرضي. رد فعل الأبحاث دي إيه؟ لا يوجد إلى حد ما. دكتور روبرت جنتري بعد ما نشر الابحاث دي لمدة سنة صمت،
مفيش. كلهم قالوا وسكتوا. فجاله جواب بعدها بسنة وشوية من دكتور رافائيل كازمان، وده مشهور من جامعة لويزيانا في الزمان ده، 7 يناير 1977، بيقول له الآتي: درست كتابات مجلة العلوم وغيرها من المجلات من وقت نشرك أنت وزملائك لما اكتشفتوها عن فقاعات اليورانيوم، ولكن الصمت المطلق أعتقد يفسر على صمت الذهول. اكتشافك لن يحير مهندسين الجيولوجيا بس، ولكن يؤثر على علم الجيولوجيا كله. غالبا سيغير وجهة النظر لأعمار الجيولوجيا اللي احنا قاعدين نقول عليه أعمار الجيولوجيا والطبقات الرسوبية من الطبقات القديمة المليارات، وزمن الكامبريان 550، وزمن الترياسيك 250، والجوراسيك 150 أو 200، والكريتيشيوس 150. الكلام ده كله غلط. الكلام ده كله أقنعونا بيه بفرضية من زمان خدعونا فيها 100 سنة فاتت، طلع غلط. بعدها نظم دكتور كازمان مؤتمر بعنوان حان الوقت أن نتساءل: هل بالفعل الأرض 4.5 بليون سنة؟ الراجل ده على فكرة مش مسيحي. محتوى المؤتمر نشر في مجلة جيو تايم في سبتمبر 1978 للي عايز يرجع للكلام ده ويتأكد منه، وفيها تحليل علماء كثيرين ملخص الخلاصة بتاعت كلامهم. منذ وقت الترسيبات التي كونت الفحم التي هي من العصر الفحمي الكريتيشيوس اللي هو 145 إلى 66 مليون سنة، والجوراسيك 200 مليون ل 145 مليون، والترياسيك اللي هو 250 ل 200 مليون، نسبة اليورانيوم 238 إلى الرصاص 206 هي استمرت نسبة قليلة وثابتة بدون فروق بينهم. وفقاعات اليورانيوم إلى الرصاص وضح أن عمرهم يتراوح ما بين 2200 ل 64000. ولأن نظائر المقياس الاشعاعي تستخدم كقاعدة أساسية لتحديد عمر طبقات الجيولوجيا، أضيف كلمة بين قوسين، هي تستخدم لتحديد عمر طبقات الجيولوجيا، وهي بنت أصلا على عمر طبقات الجيولوجيا، لأن هم محددوا عمر النص أصلا معتمدا على فرضية عمر الجيولوجيا بتاعت الطبقات. إذا العمر المفترض لطبقات الجيولوجيا أعلى بكثير جدا من العمر الحقيقي، يعني اللي مفترضينه 200 مليون سنة ده عمر الحقيقة مش 200 مليون سنة، ده عامل بفاكتور المفروض يتحسب قدره 10,000. يعني الحاجة اللي عمرها 4000 سنة هيدونا عمرها 40 مليون سنة. وهذا اعتراف أن الأعمار يجب أن تقاس بالآلاف وليس بمئات الملايين. الكلام ده اللي حابب يتأكد من اللي أنا بقوله يرجع لمجلة الجيو تايم اللي قدمت ملخص المؤتمر في سبتمبر 1978. الكلام ده برضه آراء علماء، علشان اللي مفكرين العلماء بس اللي هم معيد التطور والباقيين اللي ما بيؤمنوش بالكلام ده هم المسيحيين المتخلفين، لا، ده بيخدعوكم، دي إشاعة خطأ. فالحقيقة المقياس الإشعاعي بدون فرضيات بشيء بدايته واضحة يثبت صغر عمر الأرض وليس قدمها. يثبت أن طبقات الأرض اتكونت في وقت قصير من أسابيع، في أسابيع وشهور، مش من مئات الملايين من السنين. حصلت بتسريب أمواج مائية عملاقة اللي هي نظرية الكاتاستروفيك إفكت، اللي هي نظرية الكارثة الأرضية أو الكارثة المائية اللي هي الطوفان اللي اتكلم عنه الكتاب المقدس. وده يثبت قصر عمر النباتات والحيوانات على الأرض. يعني أعمار الطبقات الجيولوجية والطبقات اللي فيها الفحم والديناصورات وغيرها من الأشجار آلاف السنين، ليست مئات الملايين وبلايين السنين. لذلك أي حد يقول لك على الفرق الزمني ما بين الترياسيك والجوراسيك والكريتيشيوس والإيوسين وغيرها ويفكر إن الكلام ده علمي صحيح ثابت، لا، الكلام ده خطأ، بل عندنا مقياس علمي صحيح مختبر على خطأ هذا الادعاء. لا توجد هذه الأعمار. أخويا الحبيب أستاذ صوت الله، فرحان جدا بوجودك معنا. واضح؟ أعتقد حتى الآن بقدم أدلة علمية ليها 8 شهور، علشان لما حد يطلع يقول الكلام اللي أنا بقوله ده متخلف وبضل الناس، طب يقدم دليل عكسي. أهو دليل تاني غير كل الأدلة اللي قدمتها قبل كده تؤكد، دليل من المقياس الاشعاعي نفسه اللي بيستشهدوا بيه بدون ما يفهموا الأخطاء اللي موجودة فيه، يؤكد على قصر عمر الأرض، يؤكد على الطوفان اللي حصل من فترة صغيرة، يؤكد ان طبقات الجيولوجيا المزعومة
كالبريان والترياسيك والجوراسيك والكراتيشياس والايوسين كلهم من بضعة آلاف من السنين. طب عايزين ايه اكتر من كده؟ نقول لهم ايه اكتر من كده؟ ادله. الدراسه دي كان المفروض المخطط ليها اللي هي دايما الدراسه بتبقى ليها خريطه وشورت جول تيرم ولونج جول تيرم، يعني هدف محدد قصير وهدف طويل، حاجه بتتعمل على سنه وعلى 5 سنين وعلى 25 سنه وهكذا. فالدراسه دي المفروض كانت مخطط ليها من الاول ان هي تتوسع، لكن توقف الامر عند هذا الحد ولم توضع لها ميزانيه اخرى، بل جاهد الكثيرين من رؤساء اقسام الابحاث في الجامعات ان باب البحث في النقطه دي يتغلق تماما. ومن سنة 1978 إلى آخر ما قرأته حتى الآن من أحدث الأبحاث في الأمر ده صمت رهيب، إلا بعض المحاولات الشخصية المعتادة أن يوصفوا دكتور جنتري وزمايله دول متخلفين ودول غير محايدين أو عملوا أخطاء، أو كالعادة اللي دايما بنتكلم عليه لنا شهرين، الرد المعتاد الجاهز لأي حاجة نستخدمها يكون إيه؟ التلوث. هم اللي يقولوه ما فيهوش تلوث، لكن أي دليل نقدمه تلوث، ولكن يكتفوا بالحقيقة بعدم الكلام عنه علشان لا يثبت خطأ ادعاء قدم عمر الأرض اللي هم عايزينه عشان يثبتوا إن التطور حصل خلاله. لكن احنا نؤمن إن الله قال فكان، ولذلك يثبت خطأ ادعاء المقياس الاشعاعي اللي يديهم دايما اعمار بالملايين والبلايين. وقدمت لحضراتكم الاسبوع اللي فات لمده ساعتين بديكم ادله من علم الاثار تؤكد خطأ المقياس الاشعاعي. فالمقياس الاشعاعي الحقيقي بامانه بدون الفرضيات اللي اتحطت وشرحتها لحضراتكم في 10 ادله تؤكد ان عمر طبقات الارض وعمر الحفريات بادله علميه وباسماء علماء وبمراجع زي ما قدمت بضعة آلاف من السنين. فالمقياس الاشعاعي لو تعاملنا معاه بأمانة علمية بدون فرضيات عمر النص المبنية على فرضيات عمر طبقات الصخور بتاعة تشارلز لايات، هو في الحقيقة دليل على قصر عمر الأرض وطبقات الأرض والحفريات بدليل من فقاعات اليورانيوم. المراجع اللي استخدموها الناس دول دكتور جنتري ومجموعة العلماء اللي معاه، ادي حطيت صورة منها لحضراتكم، واللي برضه عايز يتأكد مش بس من كلامي اللي انا قلته لكن من كلامهم اللي هم قدموه، هذه المراجع اللي هم قدموها. اتوقف